السلام عليكم خوتي متابعين صفحة حيواد وشاه العتيق. اليوم رانا في متنزه الصابلات مع خونا عادل. واش راك خويا عادل؟ لاباس خويا، السلام عليكم خاوتنا les amis ديالنا داخل الوطن خارج الوطن، تحياتنا. اليوم رانا مع خاوتنا الشيخ الحنيني فايزة خويا جمال وعمي طارق، ربي يحفظ الرجالة الزينه، ربي يحفظها ان شاء الله. Ça va عادل؟ والله غير نحمدوا ربي. عادل، الحاجة الاولى انا نحب نسقسيك، الناس كامل تسقسي les prix هذوك اللي تجيبهم كيفاه يا les prix هادو نجيبو حنا، les prix هادو نخدموهم مع العام، ماشي كي رانا في ال live ولا نديرو في ال live. هادو les prix على العام نبيع les prix هادو، والمشتري يقصدونا partout يجونا، parce que les prix تاعنا ما تتبدلش، ما نبدلوهمش، على العام نخدمو les prix هادو. عادل، كاين الناس راهم يتلاقاو بك في السوق، راهم يقولوا لنا احنا في السوق ما لقاوش les prix هادو، هو كيفاه يجيبوهم؟ دوكا احنا هادو les prix نجيبوهم، دوكا انا نشري الجمله، نشري 700 صندوق، 600 صندوق. دوكا الفلاحين يعرفوني ويقادروني في السومه، même les prix اللي نبيع بهم على بالهم بلي prix نبيع prix رخيص، ما نبيعش غالي. شغل نخدم la quantité ونساعد زواوله، على بالهم بلي نبيع prix رخيص. دوك واحد يلقاك تبيع prix مليح يساعدك. دوك انت تخدم مع مشتريه وتكمل كل يوم السلعة وتدي نصيب قليل والناس تدعي لك، مليحه. بصح انت باش تدي par exemple نقولوا تشري ب 5000 بيع ب 10000، لا لا، ادي واش كتب ربي سبحانه، السومه تاع ادي السومه قليله، وكل يوم عندك سلعه جديدة تسلك والناس تقصدك وتخدم وربي يطرح البركة. Ça fait plaisir عادل. الناس اللي حابة تتعامل معك كيف نقدروا نوصلوهم لك؟ يجوا لك للدار تما وين تسطالي يجوا لينا ولا parce que déjà حنا دايرين position GPS، انا دايرين ال maps. انا دايرين ال maps. في les vidéos تاعك يجوا لك تما خير وتهلا فيهم وخلاص. عندنا الوقت من 11 الفوق الصباح نكونوا نخدموا. ولتم بلاصتك fixe، داركم قدام داركم، ما فيش زعما كل خطره؟ المشتريات تاعنا يجوا لينا، des fois نشارجي من ال frigo، des fois نروح للجناين، دوك على حسب الطريق كيفاش. des fois نجي retard ل 11، 11 ونص، ما عندي الوقت. المشتريات اللي يحبوا يجوا لينا من 11 الفوق. ان شاء الله. والحمد لله عندنا مشتريه، والله الله يبارك، عندنا les amis ديالنا. 58 ولاية كاع تجي ربي لك. ربي يحفظهم، والله ربي. وكاع يدعوا لك بالخير خو. الناس كي تدعي لك خير من تدعي لك، والله غير ça fait plaisir. الحمد لله، والله غير الله يبارك، وربي ان شاء الله يوفقنا ويدعو لنا الناس ان شاء الله بالخير. شيخ حنين، قلنا أو كلمه. الشيخ حنين معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الأخ عادل نحن نعرفه إلا بالخير ويبيع بالصدق مع كل الزبائن، ولكن الأخ عادل الحاجة اللي حبينا نوصلوا لها باش ما يهمل الناس، حبينا نرجعوا عالمية، يكون المعروض 58 ولاية. ان شاء الله. الناس كلها تجي تشري عنده. ان شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقه لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. ربي يبارك فيك شيخ. أخونا عادل العالمية. الشيخ. جزاك الله كل خير وحفظك الله ورعاك. وش قلت لنا هذا الشيخ حنين؟ عادل تكلم لي كلمة، يعني سبحان الله العظيم، كنا نتكلموا عن بعض المشايخ، قال لي واحد الكلمة حسيتها أنزلت من السماء، لا إله إلا الله. قال لي ما الشيخ هذا مين قرأ؟ قال لي الكلام هذا اللي راه يذكر فيه كلام الله سبحانه وتعالى، يتكلم على القرآن عادل. يعني سبحان الله تكلم لي الكلمة هذه، لا إله إلا أنت، يعني القلب تاعي حسيته تقسم على أربعة. ربي يبارك. ولله الحمد. صافي. إن شاء الله ربي الله يحفظك. ومعنا خوتنا اخويا بالله. فيزا، هذا اخونا فيزا قديم في الميدان وصاحبي، وملي كنت صغير وانا نعرفه، ربي يحفظه. بكري نعرفوه، انسان خدام وزوالي ويحب زواوله، وربي يعاونه وربي يقدره ان شاء الله. ربي يحفظه. وربي يعاونه كما يقول. وهذا اخونا. انا مداري نوزن له سلعه، هذا لا والله يتهلا فيا. ربي يحفظك. الزوالي. والله العظيم يحب ربي زواوله. يحفظك. ربي يبارك. خوتنا ادعوا لنا بالتوفيق ان شاء الله، ورواحوا مرحبا بكم انتم خاوتنا، ما لقيتوا بعد علينا ولا اور ولاية جوني، ارواحوا مرحبا بكم ونتهلاو فيكم. Toujours la Glacière عادل. Toujours la Glacière. La Glacière، حي la Glacière. اللي ما يعرفش حي la Glacière، جاي في الجزائر العاصمة، بلدية باش جراح، دائرة الحراش. La Glacière جاي في الجزائر العاصمة، بلدية باش جراح، دائرة الحراش. مرحبا بكم خوتي. ارواحوا مرحبا بكم خاوتنا، اللي عنده يجي، اللي ما عندوش يجي، والله غير ça fait plaisir. حنا كيجوني hors ولاية والله غير نتهلا فيهم باش يشوفوا فينا في العاصمة نظره مليحة. بارك الله فيك، هذه هذه ال client le roi عباك. كاين الناس كي تخدم يترحموا. ظرافه ظرافه. حسن المعامله، حسن المعامله، هذا هو حسن المعامله. والمشتري لوروا خاوتنا، وماذا بينا التجار يتسقموا، التجار ديالنا يتسقموا ويولوا يبيعوا les prix معقولين ان شاء الله. ان شاء الله. ربي يحفظهم. ربي إن شاء الله. يحفظكم العزيز. وارواحوا، مرحبا بكم خاوتنا.